مش عارف مش عارف مش عارف. طب ما حد يغششني يا جماعه. النهارده هنعرف الباشمهندس هيعرف اسامي التيم بتاعه من صوتهم ولا لا. ماشي. انا مين؟ استاذ طارق. أنا مين؟ غاده. أنا مين؟ شمس. أنا مين؟ مش عارف. أنا مين؟ ما تعلي صوتك شويه. أنا مين؟ انا عاطف جلمبي اللي كنت قاعد معاكم في نفس الفصل. مش عارف. أنا مين؟ ياسمين. أنا مين؟ يسرا. أنا مين؟ مش سامع. أنا مين؟ مش عارف. مش فاكرك يا اب. انا مين؟ احمد. انا مين؟ فتحي. مين انا؟ درش. انا مين؟ مش عارف. أنا مين؟ مش عارف. أنا مين؟ ورد. أيوه. أنا مين؟ قولي تاني كده. أنا مين؟ شهد. انا مين؟ قولي تاني كده طيب. انا مين؟ مش عارف. انا مين؟ ناصر. أنا مين؟ انت جديده معانا ولا ايه؟ مش عارف. انا مين؟ المشاغب بتاعنا ايوه مين يعني؟ ده استاذ ناصر. لا المشاغب بتاعنا يبقى جيمي. انا مين؟ الجو بتاعنا. أنا مين؟ وفاضل مين يا جماعه؟ انا مش عارف. في صوت غريب. مين؟ قولي أنا تاني. مين؟ مش عارف. أنا مين؟ طب ما حد يغششني يا جماعه. أنا مين يا باشمهندس؟ المشاغبه بتاعتنا يبقى نبيله. بلاش أنا مين؟ إزاي حضرتك؟ ما تغششني يا ابني. ايمي. انا مين؟ الفوتوغرافر بتاعنا.